من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أوى أحدكم إلى فراشه، اكتبوا الكلمات ديت واحفظوها ورددوها وانشروها. إذا أوى أحدكم إلى فراشه فقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سيدك النبي يقول إيه؟ غفرت له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا. ده في أذكار النوم يا جماعة، قبل ما تنام تقول هذا الذكر، احفظه وردده واكتبه وانشره.